كيف ما تقول لي سموتهم؟ نموت وما نقولكش. أصي أصي ما تهدرش. لا لا عرفتي انا ذاك الهبل اللي طلع على l'attention. هو مش كيش ينطق حضارات. اني داير حسابي. وضروك كيفه؟ راك باغي تذوقو وكي ما تشوفهاش ما تشمهاش. الماكلة تاع شويارة البنة تبع الفرماج تبع ذوق في الفم ذوق تشو ذوق كل سماواتهم. عجبتك ها؟ علاء عبدو او شو ça va شوية؟ هادي او شو oui صاحبي ياك هنا هنا اسامة كيف طلقوكم؟ علي هاك هنا تاجو. الله يحفظك ما خليت حتى واحد بصح هاكا تعجبني. تقدر تصبر على شوية مكاش كيفاه. اسمع جيب شوية les crêpes ونقول لك شنو قتلتو بهاكا.